अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मरहबन बिकुम फ़ी क़नाती हैया नतअल्लमुल उर्दिय्या। दर्सुना अल-यौम बाक़ी अस्माउल इशारा। नहनु अख़ज़ना फ़िल मक़्तइ अस्साबिक़ अन्न अस्माउल इशारा सित्ता लाकिन बिदायतन युस्तख़दम फ़क़त इस्नान। ये लिल क़रीब व लिल बईद। फ़हादिही कुल्लुहा क़द दरसना फ़िल मक़्तइ अस्साबिक़। इन्मा शाहदतुम ज़ाकल मक़्तअ फ़शाहिदू व बअद ज़ालिक नुशाहिद हाज़ल मक़्तअ। فإنشاءالله نتعلم فيها باقي أسماء الإشارة. باقي أسماء الإشارة 4: إس، إن، أس، أن. فنأخذ فيها أين يستخدم ي، वो، وكيف يتحول هذان الاسمان للإشارة إلى إس وإن وأس وأن. أرجو منكم أن تشاهدوا المقطع إلى الأخير. بسم الله الرحمن الرحيم. بعض القواعد حول أسماء الإشارة. فكما ذكرت بداية يستخدم اسمان للإشارة ي و، لكن إذا دخل بعدها أحد من هذه العوامل الأربعة فيتحول إلى إس وإن وأس وأن. فما هذه العوامل؟ نأخذها مفصلا واحد تلو الآخر. الأول حرف جر، يعني إذا دخل بعد هذه الأسماء حرف جر فيتحول إلى إس وإن وأس وأن. وأين يأتي إس وإن وأس وأن؟ نأخذها بعد قليل. طيب، فأولا نأخذ العوامل. فإذا دخل بعد حرف جر أو مضاف، يعني الضمائر يكون مضاف إليه ودخل بعده مضاف. وأذكر لكم هنا أن المضاف يتأخر في الذكر في الأردية بخلاف العربية. وفي العربية يأتي المضاف أولا ثم المضاف إليه، لكن في الأردية يأتي المضاف إليه أولا ثم المضاف. فالعامل الثاني هو أن دخل بعدها مضاف. أو الثالث علامة الفاعل. علامة الفاعل وهي ن. والرابع علامة المفعول وهي كو. فإذا دخل بعد أسماء الإشارة أحد من هذه العوامل الأربعة فيتحول ي وو إلى إس، إن، أس، أن. فهمتم إلى هنا جيدا؟ طيب، الآن نأخذ أين يأتي إس وأين يأتي أس. فإس وإن بكسر الألف، إس وإن بكسر الألف للقريب، وأس وأن بضم الألف للبعيد. أعيد: إس وإن بكسر الألف للقريب، وأس وأن بضم الألف للبعيد. إس مع السين للمفرد للقريب المفرد، وإن للقريب الجمع، وأس بضم الألف والسين للبعيد المفرد، وأن بضم الألف للبعيد الجمع. فهمتم؟ يعني مع السين يكون للمفرد ومع النون يكون للجمع. فهكذا يتحول الاثنان إلى 4. الآن نأخذ بعض الأمثلة حتى نفهم جيدا. العامل الأول هو حرف جر. فهنا نأخذ جميع أسماء الإشارات مع حرف جر. فالمثال الأول: इस गिलास में दूध है. इस गिलास में दूध है معناه في العربية في هذا الكوب حليب. فهنا استخدم اسم الإشارة إس. لماذا؟ لأن المشار إليه قريب وهو مفرد، فنحن قلنا इस गिलास में दूध है. وهنا سؤال: نحن لماذا ما قلنا ये بل قلنا إس؟ بسبب دخول حرف جر بعد أسماء الإشارة. فانظروا هنا: إس اسم الإشارة وجلاس مشار إليه ودخل بعدها ما، وما من حروف الجر. طيب، وما معناه في كما ترون هنا كلاهما بلون واحد، في الأردية وفي العربية بلون واحد. فما حرف جر، هذا دخل بعد اسم الإشارة فتحول ي إلى إس. فإذا لم يكن حرف جر هنا فيستخدم ي. ومثلا نقول ये दूध है. ये दूध है هذا حليب. ये اسم إشارة ودود خبر، لكن دخل بعدها حرف جر يعني ما، فتحول ي إلى إس، ونحن نقول إس गिलास में दूध है. أعتقد أنكم فهمتم جيدا هذا الشيء. فالمثال الأول للقريب المفرد. فهنا الكأس أو كوب قريب وكذلك مفرد لأن الكأس واحد.
طيب المثال الثاني هنا هذان كأسان أو كوبان وكلاهما قريب، فنحن أردنا أن نشير إلى شيء هو أكثر من واحد يعني جمع وهما قريب، فنحن نأتي بإن فنقول इन गिलासों में दूध है, इन गिलासों में दूध है يعني في هذين الكوبين حليب. فانظروا هنا نحن استخدمنا إن. لماذا استخدمنا إن؟ لأن المشار إليه جمعا ليس مفردا، والثاني قريبا. إذا لم يكن قريب يعني يكون بعيد فنحن نقول أن بضم الألف كما ترون هنا في الأخير، فالمشار إليه هنا قريب والثاني هو جمع، فنحن أتينا بإن إن गिलासों में दूध है. ثانيا أنا أشرح لكم لماذا نحن أتينا بإن وما أتينا بيه. ذكرت قبل قليل لأن حرف جر دخل بعد اسم الإشارة، فهذا عامل يحول ي وو إلى إس إن أس أن. فهمتم جيدا؟ إن لم تفهموا شيئا فيمكنكم أن تكتبوا في التعليق أشرح لكم أكثر. والمثال الثالث يعني أس، وكذلك في هذا المثال دخل حرف جر بعد اسم الإشارة، فنقول أس दीवार पर पर्दा है. الآن هنا انظروا الصورة وضعتها بعيدا يشير أن المشار إليه بعيد. طيب فأنا أردت أن أشير إلى شيء بعيد وهو واحد، فنحن نستخدم أس بضم الألف ونقول उस दीवार पर पर्दा है यानी على ذاك الجدار ستار, उस दीवार पर पर्दा है. وانظروا هنا اسم الإشارة أس، فحرف جر عامل يعمل في اسم الإشارة، فأس كان वो لأن वो للبعيد كما أخذنا في الدرس السابق، فدخلت حرف جر بعد اسم الإشارة فعمل في اسم الإشارة بأن حوله من वो إلى أس. وكذلك في المثال الرابع उन दीवारों पर पर्दे हैं. الآن المشار إليه جمع لأن الستار هنا ليس واحد بل ستارين واحد واثنان. والثاني أن المشار إليه بعيد فنحن نأتي بأن ضم لكونه بعيدا ونون لكونه جمعا. उन दीवारों पर पर्दे हैं على ذينك الجدارين ستاران. أعتقد أنكم فهمتم جيدا كيف يأتي حرف جر وماذا يعمل. طيب الآن نأخذ العامل الثاني. العامل الثاني هو المضاف، يعني إذا دخل بعد أسماء الإشارة مضافا فيعمل فيها بأن يحول هذين الاسمين ي वो إلى إس وإن وأس وأن. فانظروا هنا المثال الأول इस दूध का रंग सफ़ेद है يعني لون هذا الحليب أبيض. فانظروا هنا إس اسم إشارة ودود مشار إليه، فبعد ذلك كا يدل على الإضافة لأن كا من أدوات الإضافة وبعده رنگ مضاف، وأنا ذكرت أن المضاف يأتي في الأردية بعد المضاف إليه بخلاف العربية، فرنگ مضاف. وكما ذكرت إذا دخل أحد من هذه العوامل الأربعة بعد أسماء الإشارة فيحوله من ي وو إلى إس وإن وأس وأم، فعمل هنا بأن حول ي إلى إس، فنقول إس दूध का रंग सफ़ेद है. فإذا لم يكن هنا مضاف فيستخدم للقريب ي وللبعيد वो، لكن إذا دخل بعده مضاف أو حرف جر أو علامة الفاعل أو علامة المفعول فحينئذ لا يستخدم ي وو، بل حينئذ يستخدم إس للقريب المفرد وإن للقريب الجمع وأس للبعيد المفرد وأن للبعيد الجمع. وإن مثلا नक़ुल इन गिलासों की कीमत 100 रुपए है, इन गिलासों की कीमत 100 रुपए है. फलमुशार इलैहि हुना जम्अ वसानियन अन अलमुशार इलैहि करीब फनुशीरु इलैहि बिइन फनक़ुल सिअरु हाज़ैनिल कूबैनि 100 वहकज़ा इलल अख़ीर. मसलन नक़ुल उस पर्दे के पीछे खिड़की है, फपीछे हुना मुज़ाफ वराअ ज़ाका सितारी नाफ़िज़तुन. अलमिसाल الرابع उन कलमों की लिखाई अच्छी है, फलिखाई हुना मुज़ाफ दखल बाद इसम इशारा अमिल फ़ीहा बिअन हव्वलहु मिन वो इला उन व उन मअ नून लिकौनी अल अक़लाम जमअन मअ ज़म्मा लिकौनिही बईदन.
العامل الثالث مثلا علامة الفاعل. طيب أين يأتي علامة الفاعل؟ أذكر لكم بالاختصار. إذا كان الفعل متعديا ويكون ماضيا ويكون الفعل متعديا فندخل هنا علامة الفاعل. مثلا نقول هنا इस मजदूर ने काम किया, فكام करना معناه العمل, وهذا الفعل متعدي يتعدى إلى مفعول. مثلا لابد أن يكون هناك عمل يقوم بها هذا العامل, فهذا الفعل يسمى متعديا. فإذا كان الفعل متعديا ويكون ماضيا حينئذ تأتي علامة الفاعل, وإلا لا. فعلى كل حال علامة الفاعل عامل يعمل في أسماء الإشارة. فانظروا هنا اسم مصدور ने काम किया, فإن لم يكن هذه العلامة فلا نقول اسم مصدور ने काम किया. مثلا نأتي بالفعل اللازم, مثلا البكاء. البكاء معناه رونا, والبكاء لازم ليس متعدي. فعندما أردنا أن نشير إلى رجل أنه بكى فنقول वो मजदूर रोया, वो मजदूर रोया. فلا نقول उस मजदूर ने रोया, لا نأتي بأس بل نأتي بو. لماذا؟ ليس فيه أي عامل يعمل في أسماء الإشارة. لكن في هذا المثال دخلت علامة الفاعل ने, فهذا من العوامل عمل في أسماء الإشارة من ये إلى इस. وكذلك المثال الثاني, इन बच्चों ने खाना खिलाया, أكل هؤلاء الأطفال الطعام. ويمكنكم أن تقرأوا وتفهموا مباشرة بدون أن أشرح, لأنني شرحت كثيرا وعلى ما أرى يكون الدرس واضح تماما. فأنا أعطيت هذه الصورة يمكنكم أن تقرؤوها, وكذلك أعطيكم الصورة الرابعة يعني علامة المفعول, فأشرح لكم فقط المثال الأول ويمكنكم أن تفهموا باقي الأمثلة بأنفسكم. طيب انظروا هنا, उमर ने इस ऊंट को ज़िबा किया, उमर ने इस ऊंट को ज़िबा किया. فالآن هنا اسم الإشارة इस هذا, ودخل بعده को. الآن لا نشير إليه بيه بل نشير إليه بإس. لماذا؟ لأن دخل بعدها عامل من العوامل الأربعة وهو كو, فهذا عمل في اسم الإشارة بأن حوله إلى إس. فنقول عمر ने इस ऊंट को ज़िबा किया, ज़बाह उमर هذا الجمل. فأنتم وهكذا باقي الأمثلة. وأخيرا أعطيكم بعض التمارين اكتبوها في التعليق. مثلا المثال الأول, داش जेल में कौन है. هنا الفراغ تملؤوها من أسماء الإشارة بإس وأس وإن وأن. أين يأتي إس وأين يأتي أس, أين يأتي إن وأين يأتي أن, اكتبوها في التعليق. أشرح لكم المثال الأول. مثلا من في ذاك السجن. الآن انظروا, المشار إليه بعيد, والثاني أن المشار إليه يعني جيل هو مفرد ليس جمع. أي اسم يأتي هنا؟ فالجواب هنا يأتي أس. لماذا؟ أس بضم الألف للبعيد ومع السين للمفرد. وهنا كذلك فنقول उस जेल में कौन है, उस जेल में कौन है, من في ذاك السجن. فهنا لا نقول वो जेल में कौन है. لماذا؟ لأن में هنا حرف جر. طيب وهكذا املأوا باقي الفراغ واكتبوها في التعليق. طيب إن أعجبكم هذا المقطع فاضغطوا على الإعجاب وانشروا إلى أصدقائكم, وكذلك تابعوا قناتي حتى يصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.